في 13 نيسان 1975 وجراء عوامل ارتفعت وتيرة تفاعلها منذ الحرب العربية الإسرائيلية الثالثة عام 1967 انفجر لبنان، وبات معه الجيش اللبناني في موقع حرج جراء تقصير السلطة السياسية عن اتخاذ القرار، في انعكاس واضح للانقسام السياسي والطائفي في البلاد. وهنا أيضا كانت لميشيل عون مواقف وقرارات زاوجت بين المسؤولية الوطنية والواقع القائم على الأرض. مع اندلاع حرب لبنان لم يكن الضابط ميشيل عون من الذين تهربوا من المسؤولية، بل تحملها من ضمن الواقع الجغرافي الذي وجد نفسه فيه، فتعاون مع الأحزاب والتجمعات التي حملت البندقية تحت شعار الدفاع عن لبنان، مبقيا في الوقت نفسه على مسافة بينه وبينها، ومصطدما مرات عدة بالميليشيات على الأرض عند اعتدائها على الجيش. وبعد حرب السنتين 1975-1976 ساد رأيان في وزارة الدفاع. فريق من الضباط اقترح ألوية مناطقية ذات طابع طائفي، فيما أصر فريق آخر على ألوية مختلطة من ضمن توجيه وطني واضح، وكان ميشيل عون من مؤيدي الفريق الثاني. ولما توحدت القوات اللبنانية أصبح تعامل عون مع قائدها، وقام بدور بارز مع آخرين في تحقيق نقلة نوعية في تفكير بشير الجميل إبان معركته الرئاسية لعام 1982، علما أن كثيرين من المقربين إلى بشير يؤكدون أن خياره لقيادة الجيش بعد انتخابه كان ميشيل عون. من أبرز ما طبع تلك المرحلة، قام ميشيل عون بدور بارز في معركة تل الزعتر، وكان لقبه يومها الضابط رعد. تولى ميشيل عون ما سمي يومها بأفواج الدفاع في الجيش اللبناني، التي صارت لاحقا اللواء الثامن. حقق اللواء الثامن شهرة واسعة إثر المعارك التي خاضها، وانتصر فيها دفاعا عن لبنان. الأحد في رأس الدولة، العماد ميشيل عون قائدا للجيش اللبناني اعتبارا من 23 حزيران 1984، فما هي الظروف السياسية والعسكرية والأمنية التي سبقت قرار حكومة الوحدة الوطنية برئاسة الرئيس رشيد كرامي بتعيينه؟